السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين ناشطين يا ربي وما خاصكم حتى شي خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الفيديو ديال الحامض، فيديو اللي مهم بزاف وخفيف ظريف. وكما كتعرفوني دائما كنجيب لكم الحاجة اللي هي موسميه، ودائما الفيديوهات ديالي في اطار الاقتصاد. هذا الفيديو زوين، كنتمنى انكم تجربوه. وبالنسبة للاخوات والاخوان اللي ما كيصدقش معاهم الحامض، الا تبعتوا هذه الطريقة ديالي راه غادي ينجح معكم الحامض المرة الاولى. راه انا دائما كنديرو بنفس الطريقة وما كيخسرش وكيبقى عندي مده طويلة. كما كتشوفوا هنا عندي واحد الكمية ديال الحامض. الحامض دابا الوقت ديالو راه موجود ورخيص، موجود الحامض وواحد الثمن ديالو اللي هو يعني ثمن مناسب بزاف. انا راه لقيت هذا الحامض هذا خديته غير ب3 دراهم، شفتوا؟ وراه زوين. غادي نخليه في الثلاجه، هو ما كيدومش مده طويلة في الثلاجه، من الاحسن نستعملوه بهذه الطريقة هذه غادي ينفعنا. خليت منه شي حامضات بحال هكايا نحتاجهم للحكان، وهذا بغيت نديرو نرقدو باش نخدم به ان شاء الله الا بقينا حيين في رمضان. وبقاو متبعين هاد القناة هذه، راه غنبدا نحط لكم ان شاء الله حتى فيديوهات هكايا ديال التوجاد، ولا ما فهمتش الهضرة كتمشي ليا. غنحط لكم فيديوهات ديال رمضان ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا خديت هاد الملحة هذه، من الاحسن خذوا هاد الملحة هذه، هي راه اقتصادية وزوينه حتى في الخدمة زوينة. بقى يلا غادي نحلها، غادي نبدا بها بسم الله على بركة الله. غادي نشدو الحامض، غنحيدو ليه غير هاد شوية من الفوق كما كتشوفوا، غير هاد شوية صافي هو اللي غنحيدو. وغادي نثقبوا الحامضه بحال هكا، بحال اللي تدخلوا فيها الموس. الا كان عندكم شي قتيب ديروه، انا غادي ندير غير الموس، ما عنديش قتيب. شوف شي موس اخر يكون ماضي. صافي غادي نثقبوها بحال هكا كلها، وغادي نحطوها هنايا في السطيل ديالنا. درت انا هاد السطيل، ولا عندكم حتى داك القريعات ديال الزاج ديروهم. انا غادي نكمل هاد الكمية كاملة بحال هكا. غير واحد القضية، الحامضه بلا ما حاولوا ما تثقبوهاش تيخرج الموس من الجهة الاخرى. المهم راكم عارفين كديروا ليها تقيبات بحال هكا باش تدخل لي هذيك المليحه وديك المية اللي غادي نديرو. صافي راه ما فيهاش شي تعقيدات ولا فيها شي حاجة اللي هي ساهله. هاد الوصفة تا انا سمحوا لي راه الهضرة كتمشي، ماشي انا هي هذيك شوية مشكلة، الله يصاوب. هادشي علاش كما كتشوفوا انا ما بقيت حطيتش معكم حتى شي فيديو، ماشي على شي حاجة، غير ملي كنشوف الفيديوهات ما كاينش التفاعل، هادشي علاش حتى انايا كنعكز. اما راكم عارفين راه كلنا كندخلوا للكوزينه، يعني يوميا كاين الاشغال، يوميا كاين ما يدار، غير ملي ما كيكونش التفاعل صافي فحال كنعكزو، ما كنبقاوش نحطو حنا فيديوهات. صافي غادي نكمل. وهاد الحامض هذا ان شاء الله راه ينفعنا في رمضان. بلا ما راكم عارفين الا مشيتو شريتو غير حامضه وحده كتاخذوها بواحد 2 دراهم مصير، هذا راه كيجي احسن من داك المصير، مصايبه على يدك ما فيه لا مواد حافظه لا والو، يعني دايرة شي حاجة اللي صحية. وفي نفس الوقت اقتصادية، وانايا كتعجبني، انا كيعجبني كلشي نديرو بيدي بكل صراحة. انا كل لقيت التفاعل ديال هاد الفيديوهات اللي كنحط ما غنبخل عليكم حتى شي حاجة، يعني كلشي كنبغي نخدمو بيديا. هنا غادي ناخذ واحد المعلقة. واحد الملاحظة بالنسبة للكميه اللي كاينه هنا ديال الحامض، غادي نعاود نحسبها قدامكم باش تشوفوني شحال غادي ندير ديال الملح. وهاد بالنسبة لهاد الخطوة مهمة بزاف باش ما ديروش داكشي عشوائي. هنا عندنا 3 الحامضات، بسم الله، 4 5 6 7 8 9 9 ديال الحامضات. نزيد واحد الوحيدة نكمل 10. الحامض راه زوين تبارك الله، راه كبير، غير خذوه دابا، اصلا شوية ما غاديش يبقى، ما غتلقاوش. ولا لقيتو شي قطيب بحال هكا ديال الشوا اولا داك ال cure-dent حتى هو كيخدم. شفتوا الحامضه تبارك الله قداش. صافي كنحطوه بهاد الطريقة هادي دابا مزيان، يعني السطيل كيكون عامر حتى في السده ديالو كيجي مزيان. هنا عندنا 10 الحامضات، غادي نديرو 10 المعالق ديال الملح. بسم الله، ها الاولى، 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دابا غادي نخوي عليه الماء طايب. شفتوا الماء راه غليان، بسم الله. بهاد الطريقة الحامض دغيا كيطيب معانا وكيولي واجد يعني الاستعمال. ما غنديرو فوق منه لا زيت لا حتى شي حاجة. غادي نزيد واحد المعلقة اخرى ديال الملح، نحاول نوزعها هنا فوق منه. صافي. وهنا بالنسبة لهاد الغطايه هادي راها كتروم filetage، راه كتروم مزيان. الا خفتو من الغلاقه ديال القرعة اولا السطيله اللي غتخدموا فيها هاد الحامض او اللي غتحتفظوا بها فيها بهذا الحامض هذا، غادي ديروا واحد البلاستيك سولوفان اولا الكاغيط ديال سميتو ديال الطبخ. غادي نحاول ندك هذا الشيء مزيان بحال هكا، وغادي نسد عليه بهادي، نسد عليه بهاد الغطايه هادي ونخليه. غادي المهم باش ما نطولش عليكم غادي نسد هاد الغطايه مزيان، غادي نحاول نبرك على داك الحامض مزيان باش تسد ليا هاد الغطايه باش نتاكد ان البرد ما غاديش يدخل ليها. وصافي كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انكم تجربوا هذا الفيديو هذا ديال الحامض، راه الحامض موجود دابا والوقيته ديالو. وما تنساونيش من les j'aime وال partage، وكنقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو ان شاء الله بفيديو جديد.